السلام عليكم يا حبايب قلبي. عنا شوربة عدس، عنا شوربة خضار، عنا طبعا التبولة ما شاء الله لا قوة إلا بالله، الفتوش، السيزر اليونانية التونة، السلطات. شايف لحم، عندنا كباب هندي، عندنا شيش طاووق صوص الفطر، عندنا تكة سمك صوص الطماطم، ريحتها بتطير العقل، كثير حلوة. عندنا هون رز محمر، الله محييك يا غالي، مع دجاج حبيب القلب محمد الأمير. لا والله. طبعا معنا كابتن محمد. على راسي يا شيخ حبيبي. بخير كابتن. على راس الشيخ والله. الشباب الله محييكم. عندنا الباستا جراتان، طبعا المشاوي، عندنا الخروف الأوزي ما شاء الله. طبعا الحلويات مثل العادة، حلويات مثل العادة. لما اليوم ما شاء الله في عندنا 150 شخص حجز. باقي الأذان المغرب تقريبا حوالي 40 دقيقة للأذان أو أقل، تقريبا 30 دقيقة. يعني رز سريع. حطوا هون. قديش باقي الأذان يا شباب؟ قديش ساعة؟ قديش باقي الأذان؟ قديش ساعة معك؟ الساعة معي 6:04. لسه في شي نص ساعة. في 30 دقيقة تقريبا.